بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتعرض للأول لمثال وبنشوف الترتيب بتاع الحل، بس هيكون الكيوهات بتساوي 1 مبدئيا لغاية بإذن الله نتدرج إلى مثال آخر يبتدي يبان معنا كيو اس وكيو اي. مثال 5.2 من جاك ماكورميك. Using the column critical stress value in table 422 of the manual, determine the LRFD design trends phi compression B nominal and the ASD allowable B nominal على omega C for the column shown in figure 5.8 if 50 KSI steel is used. مديني الاف فيلد ب 50 كيلو باوند بير سكوير انش، بيقول لك حل المسألة باستعمال تيبل 4.1. يعني الأول قال لك هات لي 4.22 استعمل الأول، وبعدين نحل المسألة ب 4.1. تالت حاجة بيقول لك حل باستعمال الإيكويشن اللي هي سيكشن اي 3. أول حاجة هو مديني السيكشن، مديني أول حاجة ال W12 في 72 فيكسد فروم بوث سايدز، الارتفاع بتاعه 15 قدم، وبالتالي الكي اكس بتساوي كي واي بتساوي 0.7 و0.7، لكن الريكومندد زي ما حضراتكم عارفين انه 0.8 و0.8. بتخش في تيبل 1.1 عشان تجيب البروبرتيز اللي هي الاريا بتاعه الدبليو 12 في ال 72 بتساوي 21.1 انش تربيع، الاي اكس بتساوي 597، الار اكس 531، الاي واي 195، والار واي بتساوي 3.04. دي الدايمنشنز قدام حضراتكم من الجدول 1.1. ان الفلانج اجمالي العرض بتاعه 12 انش، سماكه 0.67، والسماكه بتاعت الويب 0.43، الاوفرول ديبث بيساوي 12.3. اول حاجه انا مش عارف العمود ده طويل ولا قصير، فبنبتدي بنحسب الكي ال على الار ماكسيمم. الكي اس كي ال على الار واي هتكون واي هي المينيمم، وبالتالي عندي الريكومندد 0.8، ال 15 في 12 حولناها الانش على الار واي اللي هي 3.04. جبنا ال 0.8 في ال 180 على 3.04 بتساوي 47.37. المعامل ده احنا عارفينه دايما ب 113.43، فطلع اول حاجه ده الكوفيشنت اللي هو بتاع الكي ال على الار. عشان اشوف العمود لونج سيلندر فطلع ان هو شورت، يبقى هنخش على المعادله اللي جايه. طمنا ان هو شورت، نبتدي الاول نروح على الفلانج. الفلانج بتاعتنا هنا 12، يبقى هناخد 12 على 2 على ال 0.67 اهو، هتطلع 8.96. اللامدا ار بتاعت الفلانج حسب الجدول الخاص بالدبليو وايت فلانج اي بيم هي 0.56 جذر اف على الاي جذر اي على الاف فيلد، وبالتالي الاي بتاعنا 29000 على الاف فيلد اللي هو 50 0.56 جذر تربيع 29000 على 50 هيساوي 13.49%. بما ان ال 8.96 اقل من ال 0.56 جذر اي على الاف فيلد يبقى unstiffened flange element مش سيلندر. الخطوه اللي جايه بتروح على الويب، وبالتالي هنا طالما انه اقل من ال 0.56 جذر اي على الاف فيلد اصبح المعامل بتاع كيو اس بيساوي 1. هتروح على المعامل الخاص بالويب، عندنا الاوفرول دي، عايزين الكي دي اس ديستانس بنجيبها من الجدول 1.27 من فوق 1.27 من تحت، يبقى عندي الهايت بتاع الويب اللي هو الجزء اللي حصل له لوكال باكلينج اللي هو الجزء اللي ستيفند لغايه نهايه الفلت، يعني بيساوي دي ناقص 2 كي اس. الدي بتساوي 12.3 ناقص 2 في 1.27 من 100
تقسيمة السماكة اللي هي 43 تطلع 22.7. نقارنها بالمعامل لامدا ار بتاع الويب اللي هو 1.49 جذر اي على اف يلد، هيطلع 35 برضو في الحالة دي. 22.7 أقل من 35.89، يبقى عندي نون سيلندر ستيفند. الأولاني كان ان ستيفند نون سيلندر. يبقى احنا اتأكدنا المرحلة الأولانية إن العمود ده شورت، واتأكدنا إن الفلانج بتاعته نون سيلندر والويب نون سيلندر. يبقى كيو بتاعته كيو اس بتساوي 1 والكيو اي بتساوي 1، يبقى الكيو الكبيره اللي هي كيو اس في كيو اي بتساوي 1. اقدر ان انا اروح على الكيرف بتاعنا اللي هو ده، والمعامل بتاع كيو اصبح بواحد هنا واحد هنا، بقت الجنرال ايكويشن اللي احنا عارفينها. بس هو بيقول لك الاول استعمل لي لو سمحت الجدول اللي هو 4.22. طب 4.22 الطرف بتاعه كي ال على الار، وبتخش في الناحيه الثانيه بالاف فيلد. الكي ال على الار بتاعتنا كانت 47 اللي احنا حسبناها في اول مساله. يبقى بين ال 47 وال 48 همشي كده، وهاجي على الاف فيلد 50 هديني الستريس الكريتيكال في حالته الاي اس دي والال ار اف دي. الحاله بتاعت ال ار اف دي يديني بين ال 38 و3 من 10 و 38 بالنسبه والتناسب زي ما حضراتكم عارفين هيديني 38.189. وفي حاله الاي اس دي بين ال 25 ونص وال 25 و3 من 10 هيديني 25.426. طب انا دلوقتي عايز احسب، هو بيقول لي احسب لي الفاي بي نومينال والبي نومينال على الاوميجا. يبقى انا اوريدي حسبت الفاي اف كريتيكال ده ستريس، هرجع اضربه في الاريا بتاع السكشن اللي انا عارف ان هي 21.1، يبقى هيديني فاي سي بي نومينال يساوي 38.189 مضروب في 21.1 هديك ابروكسيمتلي 806 كيبس. ده في حاله ال ار اف دي. في حاله الاسد باخد الرقم ده اللي هو 25.426 اضربه في المساحه برضو هيديني 536. يبقى القطاع ده اذا صممته ال ار اف دي نومينال سترينث فاي سي بي نومينال بيساوي 806، وفي حاله الاي اس دي اذا هتصممه يبقى 536 كبس. يبقى انتهينا من المرحله بتاعه الجدول 422. تاني طلب بالنسبه له بيقول لك شيك لي على الجدول 4.1. ادي 4.1. 4.1 يختلف عن 4.22 ان ده شغال كي ال مش كي ال على ار. فالكي ال بتاعتنا احنا عندنا كي ال على ار بتساوي 47.37. الكي ال لوحدها كانت فيكسد ب 0.7 ريكومندد 0.8 وكان ارتفاع العمود 15 قدم، يبقى هنا 12 قدم. هو شغال بالقدم، هخش بال 12 وامشي كده افقي، والتقاطع الراسي مع العمود اللي هو دبليو 12 في 72. تقاطع الاثنين مع بعض هديك 806 وال 536 اللي هم دول نفس الايه، ادي 806 وادي 536. يبقى الاثنين كومباتبل تطابقوا مع بعض. الجدول 422 الجدول 4.1. الخطوه الثالثه بيقول لك احسب لي باستعمال الايكويشن اللي هي الجنرال ايكويشن. طيب هنروح هنا للجنرال ايكويشن اللي حضراتكم عارفينها. انا شورت كولم، يبقى عديت، يبقى انا شغال في الكيرف ده. الكيرف ده اللي هو 0.658 اس كيو اف يلد على الاف اي في، طالما حطيت فوق كيو هتحط تحت كمان كيو، يبقى كيو اف يلد. الكيو اس بواحد والكيو اي بواحد، يبقى انا هنا كيو. طب انا عشان استعمل الجدول ده لازم احسب اف اويلر. اف اويلر اللي هو باي سكويرد اي على كي ال على ار تربيع. عندي 22 على 7 تربيع 29000 على المعامل كي ال على الار
اللي هو الماكسيمم، هنا ماكسيمم فاليو كي ال على ار اللي هي 47 37 من 100 تربيع، اديني 127.657 اللي هي دي. هطبق بقى في المعامل ده 0.6586 كيو هنا بواحد في الاف ييلد 50 على الاف اويلر 127 اللي هو ده، ضرب الكيو بواحد في الاف ييلد 50 هديك 42.455. ادي ايه الاف كريتيكال، هتضربه في 9 من 10 في حاله ال ار في دي فاي كومبريشن في الاريا اللي هي 21 0.9 42.455 يديك 806.22 في حالة ال ار اف دي، يعني approximately 806. وفي حالة ال ASD 42.455 هتقسمها على الأوميجا 1.67 ترجع تضرب في الاريا 21.1 هديك 536 ونص. القيم متطابقة شوية 36 باستعمال الثلاث طرق. وبكده نكون انتهينا من المثال 5.2. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.